تنظيم المقابلة نصف النهائي ما بين شباب بلوزداد وفريق شباب قسنطينة؟ التنظيم راه جيد وراه مساعدة تاع كل الأنصار المسيرين تاع الفرق، الأمن، الصحافة، كلش راهم في على كلمة واحدة، والمسيرين نتاع الفرق والمسؤولين الرسميين نتاع المباراة كالحكام ومحافظ المباراة رانا كاع على كلمة واحدة، ورانا كاع باش هذه المباراة تفوت كما ينبغي في أحسن من الدور. بزاف كلمة حولي اقصى سون بروميير امبريسيون سور لو ماتش بالحوت. Bon, on a très mal commencé. Enfin, pendant les 5 premières minutes, on a quand même pas mal joué. Puis ensuite, on était un petit peu crispé pendant la première mi-temps. On ne s'est pas créé beaucoup d'occasions. En deuxième mi-temps, on est rentré sur le terrain avec beaucoup plus de détermination. Malheureusement, il y a eu ce but là qui a amené un coup franc à l'extrême limite en haut du rectangle. Je ne comprends même pas comment ça se fait que la balle est rentrée. Mais à part les corners ou les coups francs, il n'y avait quand même pas beaucoup d'occasions de but. Bon, dernier quart d'heure, on a poussé, malheureusement, on n'a pas su marquer. Qu'est-ce qui a manqué aujourd'hui pour votre équipe du CSC? Conservation du ballon et marquer un but. On a psychologiquement, votre équipe a été sous pression, surtout par les supporters du CRB. Non, pas du tout. Les supporters du CRB, ils ont été dans l'ensemble très sportifs. Non, je ne parle pas sur le plan sportif. Non. Non, pas du tout, parce que les joueurs ils sont quand même habitués de jouer devant 50 000 personnes, il n'y a pas lieu de pression du tout. Les perspectives de Belhout avec le CSC? Je ne sais pas. Rien. Esma, vous, tous les journalistes, tu fous l'arbitre. Tu fous les arbitres. Tu fous l'entraîneur, il dit que l'arbitre est bien ou pas. Non, vous êtes des journalistes, vous dites que l'entraîneur est bien. Ah, pourquoi il a fait le changement? Ah, pourquoi il fait ça? On demande que votre avis. Si par exemple, mais je n'ai pas donné mon avis. كلمة حول هذا الإقصاء. تقييم تاعك للمقابلة؟ المقابلة يعني المقابلة كانت شوية صعيبة، يعني خلاكمش يعني الأجواء اللي لعبنا فيها في 20 أوت، يعني أجواء شوية ساعدت يعني شباب الوزداد، يعني الزملاء تاعي يعني راهم مشكورين، يعني قاموا بالدور تاعهم، يعني اللي كانت خصنا المسا الاخيره هذيك باش نسجلوا، يعني بالنسبه لشباب بلوزداد كيما يقول لك ان شاء الله، كيما يقولوا ان شاء الله مبروك عليهم لا فينال، وهنا ان شاء الله كيما يقول لك دمي فينال بالنسبه لشباب قسنطينه انجاز، ونطلبوا من الاثار تاعنا ان شاء الله نخلفوها في حاجه اخرى ويسامحونا. شنو هما التعليمات اللي عطاهم لكم المدرب قبل وما بين شوطين؟ اي تعليمات، يعني قال لنا باللي يلعبوا كره وحطوا لابال يعني في الارض، يعني فريق شباب الوزداد يعني البوان فور تاعو سي لي بالاريتي وبالفعل يعني ماركاو لنا سير بالاريتي. كلمه حول التحكيم. التحكيم التحكيم يعني عاوننا يعني بنسبة كبيرة وكسر لنا اللعب، وكما يقولوا الناس هي تشوفوا تحكم عليه. شو تقول الأنصار شباب قسنطينة؟ سامحونا ونخلفونا إن شاء الله. اولا كيفاش تقيم المقابله؟ الحاجه الاولى نهنا شباب الوزداد على الوصول تاعهم للفينال. المقابله بطبيعه الحال كانت صعيبه علينا بزاف وما سيرناها، لكن البيت هذاك مفاجاه، اسمها بيت يعني ماشي يصير خدمه ولا يصير براري، كل احنا نجح الكفاءه لهم. في الشوط الاول شفناكم شغل كريسبي، ما دخلتوش مباشره في اللقاء رغم ان ذاك تمكنتوا من تغلقوا جميع النوافذ لفريق شباب الوزداد. ايه سي تو في لوجيك، دوك لعبنا خارج الميدان تاعنا ديمي فينال،
كاين حوايج بزاف عاونوا بزاف، الحمد لله تمكننا باش نرجعوا في المباراه ودخلنا يعني كما يلزم بعد. كلمه حول التحكيم الله ما عندي حتى كلمه تحكيم لي ماتشي فيني عندي حتى كلمه. اسكو فو نافي با دي روغري بعد الاقصاء؟ اون نافي با دي روغري باسكو نقول لك علاش، حنا ديجا لوبجيكتيف يا تا حنا ما كناش نتوقعوا باش نوصلوا دومي فينال، والحمد لله ربي وفقنا باش وصلنا دومي فينال، سيتي لوبجيكتيف يعني كيما نقولوا لوبجيكتيف تاع الحمد لله. يعطيك الصحة بالمايسي بون كوراج للشامبيون. Qui dégage, j'ai pas vu le football algérien. Qui dégage? Qui dégage? يعني 50 سنه من تاسيس الفريق هذا للناس اللي ماتوا على الفريق. كلمه للجمهور، نعطيهم الصحه وقفوا معنا. مع التاهل اولا كيفاش تقيم المقابله؟ المقابله كانت كما يقول لك صعبه على كلا الفريقين، احنا لقينا صعوبات في بدايه المقابله خاصه في الشوط الاول، دوزيامي دونك كان عندنا تفاهم مع الطاقم الفني وين لقينا ثغرات باش نباغتوا المنافس. الحمد لله ربي وفقنا باش نسجلوا الهدف اللي جعلنا في قمه النهائي ان شاء الله. وشنو هما التعليمات اللي عطاهم لكم المدرب قبل وتناشى ما بين شوطين؟ التعليمات كانت واضحه كما يقول لك باش نكونوا ندوا ليديال بين لي جوار المنافس، وثاني باش نلعبوا كرات عرضيه واماميه اللي شغل خلاتنا باش نحصلوا على مخالفات كثيره خاصه في الرواقين اللي خلانا باش نسجلوا الهدف اللي جعلنا في النهائي. كلمه لانصار شباب الوزداد خاصه بعد التاهل النهائي. انصار شباب الوزداد نشكرهم على الدعم الكافي لنا خاصه طيره 90 دقيقه اللي جعلنا كما يقول لك توجور نزيدوا لي فور باش نحافظوا على النتيجه. انا نشكرهم ثاني خاصه في شغل الاداء تاعهم في المدرجات، ونتمنى ان شاء الله يكونوا بقوه ان شاء الله في النهائي. Fallait s'y attendre. Moi, je m'y attendais à ce que le jeu soit un peu décousu, soit un peu dépourvu de belles facettes, de beaux jeux. Ça, c'est la coupe. Donc, ce qui importait le plus pour nous, c'était de gagner et de passer ce cap. Alors, on s'est créé beaucoup d'occasions, même malgré l'organisation du CSC. Il y avait une bonne organisation de cette équipe-là, sur le plan défensif, sur le plan de la relance au milieu de terrain. Mais j'ai pas vu grand chose en attaque. Bon, ils ne se sont pas créé beaucoup d'occasions, contrairement à nous. Nous qui avons fait le jeu en attaque, on a essayé d'attaquer, on s'est créé des occasions et on a profité d'une erreur défensive sur le but. Vous avez très bon but. Vous avez renforcé votre milieu, la défense elle a été vraiment. Moi, je pense qu'après le but, le CSC a voulu remonter au score en faisant incorporer les attaquants. Ils se sont retrouvés à 4 à 5 en attaque. C'est ce qu'il m'a fallu. Il a fallu renforcer notre axial. Et j'ai fait rentrer pour apporter, pour ériger une défense, un rideau défensif compact. Vous avez un choix entre maintenant vous êtes en finale entre. Non, j'ai pas de choix. C'était Foul Harrach, que le meilleur gagne, celui qui
se qualifie, il est bienvenu. Maintenant vous êtes en finale, vous allez faire une belle autre demain avec le casier. Absolument, pourquoi pas. أخويا التأهل الحمد لله جابي في الدنيا المجهودات اللاعبين والمدرب والتحضيرات اللي كنا حضرناهم وصلنا الحمد لله ربي وفقنا. واش تقول كلمة للجمهور بعد التأهل النهائي؟ الجمهور نقول لهم يعطيهم الصحة سندونا حتى الفريق الأخرى وإن شاء الله نفرحهم في النهائي نجيبوا لهم. النهائي لعامين متتاليين راح يلعب النهائي. كما يقول لك العام اللي فات كنت في الفرنسية ستوردينا لاكوب إن شاء الله هذا العام كان يكونوا في الفرنسية بنزيدوا نديروا لاكوب إن شاء الله. نفرحوا الجمهور. السؤال ديال تاع اليوم نهني وقبل التأهل كيفاش تقيم المقابلة تاع اليوم؟ الحمد لله الهدف وصلنا ليه هو التأهل والوصول إلى النهائي هذا اللي كان يهمنا ما كانش يهمنا يعني اللعب جميل ولا الكلاسيكي ولا الأكاديمي ولا ما اللي كان يهمنا هو أن نجتازوا هذه المرحلة هذه ونتأهل. شنو التعليمات اللي عطيتهم قبل ما بين شوطين اللاعبين؟ التعليمات اللي عطيتهم قبل المقابلة وما بين شوطين اللاعبين شنو هما التعليمات؟ التعليمات هو أنه يصحوا واش كانوا يديروا في الشوط الأول. كنا نضيعوا بزاف كرات في الوسط كنا ماشي متركزين يعني ما كانش فيه النظام في التمركز هذا طلبت من اللاعبين انه يعاودوا التركيز تاعهم اللي عطيته لهم في البدايه ونحاولوا باش ما نضيعوش كرات سهله ونضغطوا شويه ونساندوا سليماني اللي كان معزول شويه. كلمه حول الفريق المنافس. كان منظم وكان قوي من ناحيه التنظيميه من ناحيه تمريرات الكره وكان منظم كثير دفاعيا خاصه دفاعيا لكن في الشوط الثاني ظهر انا نقص في من ناحيه بدنيه لهذا استغلينا الفرصه في وسط لاكس. كلمه الجمهور شباب الوزداد خاصه بعد التعاون واش تقدر اللي نسميوه شبه وعد اللقاء النهائي؟ يستاهل كل التقدير ويستاهل كل الاحترام ويستاهل هذا التعامل تعبنا فيه وراك تشوفوا لاعبين كما قلت بالفرحه مالغري ما مش خالصين ما هنا. كلمة أخيرة منك واش تفضل في النهاية فريق سطيف ولا اتحاد حراش؟ ما فيش خيار ما فيش اللي يتأهل مرحبا. أعطيك الصحة جمال. الحمد لله يا ربي اليوم كنا حابين باش نروحوا الفينال باسكو لحقنا الدرجة لازم نروحوا الفينال الحمد لله اليوم ما خيبناش لي سيبورتير هذا بغيتو كان علينا ضغط كبير ويعني الحمد لله ربي ما خيبناش وان شاء الله لا فينال. واش تقول للجمهور اللي كان فريمون ميرفي اليوم؟ الله يعطيه الصحة ان شاء الله يكمل هكذا وفينال ان شاء الله باش يزيد يشجعنا ونقولوا. تأكدنا على بأنك أنت اللي سجلت الهدف ولا الزملاء تاعك؟ المهم واش قلنا على التعاون؟ الحمد لله ربي كان معنا نصيحة. واش تقول الجمهور شباب بلوزداد؟ بعد ما تأهلتوا النهائي واش توعدهم النهائي؟ إن شاء الله نتمنى ولدان ولا أنا يكونوا في المدينة إن شاء الله فينا حاجة مليحة. يعطيك الصحة ربي.